اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صلوا عليه يا بنات. اليوم جبت لكم الوصفة تاع الصابلي اللي نعتمدها. عندي هنايا 250 تاع زبدة، هذيك الباطة الكبيرة وريت لكم ديت منها نص. عندي زوج صفار تاع البيض plus حبة complet، عندي رشة تاع الملح، ونخدم بال batteur باه نسهل على روحي. وعندي نص كاس تاع سكر glace، وعندي مغرف ونص تاع زيت. هذه هي الوصفة اللي نعتمدها البنات. ندير la vanille ولا عندك تاع بودرة ديري poudre normale. عندي مغرف مايزينا، خلطهم كاع مع بعض. دخل المكونات مليح، وندير الفارينة. نبدا بالكاس الاول، الكاس الثاني. عندي مغرف تاع خميرة الحلويات، مغرف صغيرة bien sûr ما نكثروش. ونبدا نلايم كما راكم تشوفوا بالاصابع، ماشي نعجنوها، parce que كنا نعجنوها تولينا عجينه مدلوكه، تبدا élastique. Voilà، دخل مليح الفارينه غير بصباحتيه، وندير الفارينه غير بشوية. ما نجمش نقول لكم المقدار تاع الفارينه كما تعرفوا، انا تعودنا عليها. وهنا نغسل يدي باه نعرف القوام تاع العجينة. هنا خصتني غير شوية، راني نزيد غير بيدي قيس مغرف ولا زوج مغارف ونحبس. نيتكم كي تكون نقية تساعدكم باه تعرفوا القوام. Voilà، هذا هو القوام تاعها، طرية وماشي يابسة، ما تيبسوهاش البنات. ونغطيها بكيس بلاستيكي قسما نوجد ال plan de travail تاعي. هنا نحط sachet كيما هكا، نبدا نحل في العجينة ونوجد الطوابع تاوعي. ونحلها، ما ديروهاش خشينه وماشي رقيقه، في الوسط يعني، مع اللي تزيد شوية شوية تطلع، ونديرو حبه فوق حبه. هذيك هي، ما تجيش خشينه بزاف وما تجيش رقيقه. رمد الطوابع تاعي في الفارينه باه ما يسقيش في العجينة parce que طرية. ونبدا نطبع، وباينه نكون موجده السنيوات تاعي مطليين بالزيت والفارينه، ونشعل ال four تاعي وما نزيدش للنار. والكاطو البنات دايما كي ديروه عسوه، ما ديروهش وتروحوا تكونيكتو، لازم تعسوه باه ما ينحرقش وما يطيبلكمش احمر بزاف ولا يولي لكم يابس. هكا وندير ثانيك هذو اللي فيهم الثقوب، يعني les tartes العاديين ماشي بريستيج تاع المعجون. وهنا درت عدة اشكال. هنا تحكمي ال pinceau، ما تشمخيهش بزاف، غير تمسحي من الفوق وتلصقي الكاوكاو effilé اللي حمصتو، درتو في سنيوه، سخنت الفرن ومن بعد طفيت عليه وخليته تحمر لي شوية. Voilà، ونلصق. انا درت كمية، بغيت نشارككم الوصفة معايا معاكم عفوا، بغيت نشاركها معاكم. ني عيانه البنات. Voilà، وهذا هو الشكل النهائي تاع الصابلي تاعنا ولا les tartes. درت عده انواع، والتزيين يبقى اختياري، تقدروا ديروا خطوط الشوكولا كما تحبوا. ما الشكل تاعو ما يتغيرش، ما يتبدلش، وجا هشيش وبنين. وما تخافوش البنات، جربوا الوصفة على ضمانتي. نقسم لكم حبه. Voilà، ما تنسوش ال partage باه يطلع الفيديو. سلام.